السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد سور ما شين. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم لو باترون ديال الكول شال اللي غادي نخدم به في واحد البينوار. دونك قلت غادي ندير لكم الباترون بوحديتو هكا فيديو باش يبقى ساهل تلقاوه، ومن بعد في الفصاله ديال البينوار غادي نستعمل هذا الباترونيت. الوغ اول حاجه كتوجدوها هي كتديروا باترون دو باز عادي هكا هذا. دونك عادي ما فيه حتى شي حاجه. اللي كتحتاجوا تخليوه هو واحد المسافه. انا هنا درت 15 سنتيمتر. قبل انا ما نجرب الكول شال شفت بزاف ديال لي فيديو وجربت الطرق ديال الناس اللي عندهم قنوات الخياطه. الصراحه كان شي حاجات ما صدقوش ليا، ولكن اعتمدت على الفيديو ديال الاستاذ ابو لامع، عزيز ابو لامع. غنخلي لكم لا فيديو ديالو في الباغ في صندوق الوصف. شوفوا لا فيديو ديالو تنتوما، ربما طريقته تعجبكم احسن. دونك هادشي اللي خدمت به انا هو طريقته. درت اختلاف بسيط جدا، ولكن الطريقه البازيك ديالو يعني كل ما كانش لا فيديو ديالو ربما ما نجحش نهائيا في هذا الكولشال. الوغ كتخلي واحد المسافه الفوق، عاد كديروا الباترون ديالكم، عاد كترسموا الباترون دو باز. انا هنايا خليت غير 15 سنتيمتر لانني جربته يدا وعرفت شحال. نتوما باش تحيدوا الشك خلي واحد 20 سنتيمتر ولا حتى 30 سنتيمتر الفوق وخدموا براحتكم. من بعد كنخلي 15 سنتيمتر ديالي الفوق، عاد كنرسم، عاد كنسطر وكنرسم الباترون. ومن الجانب حتى هو كنخلي هذيك القيمه ديال الكروازمون. هو ما عقلتش واش هو ولا شي شخص اخر اللي حدد قالك القيمه ديال الكروازمون، يعني هذيك الجهه اللي كتجي جهه على جهه قدام، قالك هذيك لا فالور دو كروازمون خاصها تكون هي القياس ديال الخصر ولا الحزام مقسوم على 8. نتوما ديروا اللي يعجبكم صراحه، هادشي ماشي. انا هنايا خليت 12 سنتيمتر جاتني كافيه. دونك اللي بغى يزيد اللي بغى ينقص سي با غاف. دونك خليو القيمه ديال الكروازمون هنايا، وخليو واحد القيمه من الفوق من 15 سنتيمتر ولا من 10 سنتيمتر حتى ل 30 كما عجبكم. ودابا غادي نبداو لي ترانسفورماسيون على هذا الباترون هذا. دونك اول حاجه غادي نديرها هو غادي نجي لهنايا لتحت الابط وغادي نهبط بجوج سنتيمتر. علاش؟ لان الكمامه ديال البينوار كتكون واسعه على الالبسه الاخرين، وحيت ولا بد كنلبسوا تحت البينوار ديال البرد شي حاجه. دونك خاص الكمايم يكونوا شويه واسعين على العاده. دونك فاش كنحدد النقطه ديال 2 سنتيمتر الاسفل كنحاول نربطها سواء بالفوق ديال الكتف، ولا الا ما قدرتش الا ما تقداتش ليا كنربطها غير بالمنتصف ديال هاد التقويره. وحتى هاد لاستيس خديتها من عنده. دونك نربطوها غير هكا وكنقاد التقويره ديالي مزيان. انا هنايا غادي نتراسيها بهذا الماركور الكبير باش تبان. دونك هادي كيكون عندي اول تغيير على الباترون دو باز. ثاني حاجه شنو اللي كندير؟ كنجي وكنحدد النقطه. انا هنا غير باش نقول لكم لان جربته غير مره واحده بقيت واخده لي نوت، يعني سجلت. نورمالمون من الاحسن ديروا بحال هكا. سجلت يعني كاع داك الطرق اللي خديت من انترنت واعتمدت عليهم فاش كنت كنخدم باش نلقى الباترون اللي مناسبني اكثر. دونك هاد الفالور اللي غادي نحدد دابا هي البلاصه فين بغيتي تجيني هذيك الملاقيه ديال الاجزاء الاماميه، يعني داك الفي اللي كيتقاد من الامام فين بغيتو يكون. جربت انا حين خيط يدا واحد القطان خيط يدا واحد البينوار بنفس الباترون. دونك جيت انا لهنايا لهاد النقطه اللي عاد درت جديده، ودرت الاسقاط ديالها على هاد الخط هذا اللي عمودي، بحال درت هذاك الفي غيجيني مقابل مع تحت الابط ديالي. دونك كمسا نديرها غير بشي ستيلو. جاتني مزيانه. انطوكا البرد يعني راه واخا كنديرها راه كنجمع البينوار حتى للفوق. دونك هذه هي النقطه ديالي انا اللي بغيت يجيني فيها الكروازمون. دونك هاد النقطه هذه ما كنحددهاش هنايا بالضبط، مي كنكمل
يعني كنكمل الاسقاط ديالها على هذا الخط هذا، لان غادي نستعمل حتى هذا الجزء ديال الكروازمون. دونك كنكمل سواء حتى للجنب ولا حتى القيمه انا اللي بغيت. دونك غنحاول ما نديرهاش في الجنب باش يبان لكم، غادي نديرها هنايا غير باش تبقى باينه. وهاد النقطه هذه اللي عاد حددت غادي نربطها بالفوق ديال الكتف. دونك غادي نربطها طات. واو غادي نربطها بهذا الشكل. الان شنو غادي نجي ندير؟ غادي نرسم واحد الخط هنايا اللي غيكون لي زاويه وعموديه مع هذا الخط ديال الكتف. يعني الخط اللي مايل ديال الكتف غادي ندير خط ملاقي في هذه النقطه هذه اللي عاد تشكلت ليا، غيكون عمودي عليه كيشكل لي زاويه قائمه. كنحاول نميل هذا الباترون باش نلقى فين نرسمه. دونك زاويه عموديه، ديما كنقول زاويه عموديه، زاويه قائمه مع هذا الخط. هوب هنايا عندي زاويه قائمه. دونك غادي نستعمل دابا هذا الخط اللي عاد رسمت، وغادي نطلع ب9 سنتيمتر ولا 9 ونص. هاد 9 سنتيمتر هي شنو؟ هي القياس. الا جيتو تعبروا التقويره ديال الظهر ديال الكل غادي تلقاو فيها 9 سنتيمتر الا كنتو كتخليو 7 سنتيمتر في الفتحه، لان هذا الجزء هذا هو اللي غادي يتلاقى مع خوه. لان غادي القطعه غيكون الباترون غنستعملوه في تفصيل جوج قطع. دونك غادي تكون هذه مع القطعه المماثله ليها فاش غادي تخيطوا غيتخيطوا لينا مع الدوره ديال العنق من اللور. الوغ من بعد ما حددت هذه النقطه غادي نجي وغنشكل عاوتاني خط عمودي على هذا الخط هذا، وبغيت في الطول ديالو يكون واحد 15 سنتيمتر مثلا. يعني هذا الخط هذا يكون ما بين 12 حتى ل 15 سنتيمتر، هو اللي غيشكل لنا الكل اللي غادي نطويوه. دونك خاص يكون عندنا الجهد اللي نقدروا نطويوه ويبقى كيبان زوين، ما يبانش بحال كل شينوا ولا كل اوفيسي. الوغ عندنا خط عمودي، يعني حتى هنايا راه عندي زاويه قائمه. دونك هنا 9 سنتيمتر وهنا غادي ندير 15. نتمنى تكون كتبان، يعني غير حاولوا بشويه بشويه، وراه ما يمكنش ما تسجلوش. ضروري ما خاصكم ديروا حتى نتوما واحد ورقه وستيلو وتسجلوا. دونك انا هنا غادي ندير 15 سنتيمتر. نقدر ندير قل، يمكن في البانوار اللي صايب تقدر تقل، ما عقلتش. الوغ الان صافي راه تقريبا ساليت. دابا العمليه اللي بقات ليا هي انني غادي نربط هاد النقطه ديال 15 سنتيمتر اللي عاد رسمت بهاد النقطه هذه اللي الامتداد ديال النقطه ديال الابط حتى لهنا، وكنهبط به لتحت. دونك بغيتو ديروها بشي رجله ولا شي اوتي اللي يعطيكم القوس مزيان ديروه. فوالا هادي راه جات مزيانه. دونك غادي نديرها هكا ونهبط بخط عمودي. فوالا دونك انا هنايا غادي نعاود بالماركور باش تشوفوا الخطوط الاخيره، يعني الباترون فينال. هوب هوب هوب. يعني من بعد هذا العمل كله كيولي عندي الباترون هو هذا.
كيولي عندي الباترون هو هذا. دونك غادي نعاود معكم واحد الاعاده سريعه على الباترون دو باز. شنو اللي كندير؟ اول حاجه كنهبط بجوج سنتيمتر، كنهبط بجوج سنتيمتر 2 سنتيمتر على النقطه ديال الابط، وكنعاود كناجستي التقويره ديال الكمام. اول حاجه. ثاني حاجه كنجي كنديرها هو كندير الاسقاط ديال هاد النقطه. هادشي راه اختياري، هاد التحديد هاد النقطه هذه، يعني تقدروا ديروها الفوق كما ممكن ديروها لتحت، لكن هذه الطريقه انا اللي درت وجاتني مزيانه لان جربتها في البينوار. كندير الاسقاط ديال النقطه هذه على الخط الافقي ديال الباترون دو باز، وكنكمل الاسقاط على لا بارتي ديال الكروازمون، كنحدد فين بغيت بالضبط. دونك هنا انا تقريبا دايره 11 سنتيمتر لانني نقصت هاد شويه. كنحدد هذيك النقطه وكنربطها بالفوق ديال الكتف او لا الكول، يعني في النقطه فين رسمت الفتحه د الكول. من بعد كنرسم خط عمودي على الخط المائل ديال الكتف، خط عمودي على الخط المائل ديال الكتف، وكيكون الطول ديالو 9 سنتيمتر. من بعد كنرسم خط عمودي على الخط ديال 9 سنتيمتر اللي يلاه رسمت، ويكون الطول ديالو 15 سنتيمتر. في النقطه ديال 15 سنتيمتر كنربطها بخط مائل مع النقطه اللي حددت فيها الفتحه ديال الكروازمون، وكنهبط بها حتى الاسفل ديال البينوار. دابا مادام رسمت هذا هو الباترون ديالي، غادي نحدد لا بارمونتور اللي ضروريه لان البينوار كيكون مفتوح. لا بارمونتور غادي تجيو للخط المائل ديال الكتف، وغادي تخرجوا بواحد 3 سنتيمتر ولا 4 ولا 2، يعني كترجع لكم، وكتبقاو غاديين بهذيك لا فالور. انا هنا غادي ندير 3 سنتيمتر، وكنهبط بخط مائل حتى لهنا، حتى الخط الاصلي، يعني هذيك 3 سنتيمتر كنبقى جايه بها هكا. نقدر هنا نديرو مائل ونبقى هابطه ب 3 سنتيمتر على الخط الاصلي ديال الباترون دو باز، وكنبقى هابطه ب 3 سنتيمتر ديالي هكا. دونك لا بارمونتور فاش غادي نجي نقطعها غادي تكون عندي هكا، وكتهبطوا بهاد الطريقه هذه وكيتقطع. دونك انا هنايا الباترون ديالي اللي سنستعمل مقطعه فيه الجزء ديال لا بارمونتور. في الباترون ديالي اللي استعملت مقطعه الجزء ديال لا بارمونتور وملصقه غير بسكوتش باش نفصل البينوار، ومن بعد كنحيد السكوتش ولا كنقطعو وكنفصل لا بارمونتور. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الطريقه ديال الباترون. في الفصالين ان شاء الله غيبان لكم اكثر، وكذلك في المرحله ديال الخياطه غيبان لكم كل جزء وعلاش هنا درنا 9 وعلاش هنا 15، يعني غيعطيكم صوره اوضح على الكول شال. نتمنى ان نكون وصلت لكم الفكره، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. باي.